مادام السيدي مستورة هضر على هذا الموضوع، هو كان عليه يذكر منين جاتو هاد الفكرة، شكون اللي وحالو بها، وشكون هي الاطراف اللي شجعته على انه يطرحها بحال اللي قدمها لنا في افريل، وبان واش هي مبادرة ديالو ولا مبادرة ديال. هي نقطة وصول ماشي نقطة بداية. C'est un point d'arrivée, ce n'est pas un point de départ. ثانيا، بان هذه المبادرة عندك كتسعى كتحظى بدعم متواصل على المستوى الدولي والاوروبي في اطار الديناميه اللي خلق جلاله الملك، واللي شفنا الدعم سواء من خلال القنصليات، سواء من خلال المواقف ديال القوى العظمى او مواقف الاتحاد الاوروبي او غيرها. فهذه المبادره. ثالثا، بان هذه المبادرة عندها خطوطها الحمراء التي لا ما كتقاش، وعندها مجالات اللي فيها يمكن يكون فيها تفاصيل، ولكن كاين نقط حمراء. الحديث شنو هي الامور اللي كتحتاج تفصيل، ولكن في غياب انخراط جدي، انخراط واضح علني للاطراف الاخرى في مسلسل على اساس مبادرة الحكم الذاتي، فهذه الامور هذه غير مطروحة وسابقه لاوانها. شكرا.